الإنسان أن لن نجمع عظاما ألا قادرين على أن نسوي بنانا بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف البصر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا سأسمع عندي لسانك لتعجل به إنا علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانا كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة وجوه يومئذ باسرة كأنه يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق فدل عنه الفراق فاستخفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ